السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام. بالبداية اضغط اشتراك وفعل زر الجرس ليوصل لك كل شيء جديد. وياك القناة الوزن المثالي. هذا التمرين ثلاثي وهو لحرق السعرات الحرارية وشد المعدة ونحت الخصر، وان شاء الله راح ننزل وصفات للسمنة وللنحافة. مع تحياتي لكم.